السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعت لكم من جديد وهي لعبة الحب، لعبة جديدة وبيها مراحل يعني ما أعرف ايش قد. عندي سدين سلاحين مفتوحات عشان راح نجاوب نتحاب. هذا إعلان شباب، خلوكم يعني والسهل شباب جميل. هذا سلاحين أريده شباب. هذا كذا شباب، بس المشكلة شباب كتلون عمات. شباب هذا الشعلان شباب، المشكلة يعني ما سيطروا على اللعبة يعني. شباب ما أعرف ايش الإعلانات جاي يحطوها إعلانات شغلة تعبانة. سكت الحيوان حماد. شباب كده أنا بكل مراحل يعني في فيه، بس ما أعرف شباب. أنا أروح على الإعلانات كم ناخذ هذا. شباب هاي بس ما أدري شو. شباب هذا كده سخن نطلع من هذا المكان. لا ما راح أطلع شباب، لا يا شباب. فزت شباب هذا الجيم. شباب بمجد إعلانات ما جاي يعني يعرف شنو فايدة هاي الإعلانات. شباب يعني عشان شنو طفل الألكترونية لما تروح الإعلانات. شباب نشوف نلقى بعد ألعب لكم مرحلة ثانية. ما أدري أفتح أفتح. خلينا نلعب السبتين أفتح شباب إنه يقضون يعني.
شباب هذا كتير. حتى شباب ما استخدمت الناظر. شباب خلاص هذا مع السلامة، لا تنسوا اشتراك بالقناة وتضغطوا على الجرس. مع السلامة.